بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أنا دكتورة سوسن ناجي التميمي. في هذا الفيديو أريد من سلسلة سؤال وجواب، أريد أن أجيب على هذا السؤال: هل الحازوقة أو الفواق ممكن أن تكون عرض من أعراض وجود جلطة في الدماغ؟ طبعا هذا السؤال من أين أتيت به؟ هذا السؤال الذي جعلني أعمل فيديو لإجابة هذا السؤال هو حالة في المستشفى. هذا الشخص يبلغ من العمر 50 سنة، لديه ضغط دم، يعني ارتفاع في ضغط الدم. طبعا الشخص مستهتر، لا يأخذ أدوية ضغط الدم، تمام، ويشاهد بعض الفيديوهات على اليوتيوب كيف تعالج ضغط الدم من دون أدوية، كيف تعالج ضغط الدم بالرياضة، كيف تعالج، يعني هذه الأشياء التي أنا لست معها. لماذا لست معها؟ أنا تحدثت، يعني اللايف ستايل مهم جدا في تحسين ضغط الدم، ولكن أنت مريض ضغط دم وضغطك مرتفع جدا، أنت مريض ارتفاع في ضغط الدم، ضغطك مرتفع جدا. دعني من هذه الأشياء والتزم بدوائك. أثناء التزامك بدوائك تخلص من هذه العوامل التي أدت إلى ارتفاع ضغط الدم عندك، تخلص من الأسباب التي أدت إلى ارتفاع ضغط الدم عندك، وراقب ضغطك على مدى طويل. وعندما يكون الاستجابة لأدوية ضغط الدم يعني استجابة قوية، بمعنى أنه يصير عندك هبوط في ضغط الدم، هنا أنت بإمكانك أن توقف تناول الأدوية. أما أن آتي وأخبرك بأنه تعال أعالجك بدون استخدام أدوية الضغط، وتعال نستخدم يعني هذه الطريقة، وتعال ننقص الوزن ونتجنب التدخين، كل هذه الأشياء مهمة، لكن لا تترك دواك إلا عندما تتخلص من جميع العوامل التي أدت إلى ارتفاع ضغط الدم. هذه رسالة لوجه الله سبحانه وتعالى، وكل شخص حر، كل شخص فاهم. يعني أنتم ممكن، يعني كما تحدثت في فيديوهات سابقة، يعني في هذا الفيديو الآن أنا عملت هذا الفيديو والقناة لم تصل إلى 1000 مشترك. هناك الكثير من الأشخاص الذين ممكن أن يسمعوا هذا الفيديو ويقولوا هذه الدكتورة ليس هناك لديها مشتركين، إذا أنا لن أعتمد على كلامها. كل شخص حر بتفكيره. أنا هذا الفيديو يعني أرجو به وجه الله سبحانه وتعالى، وأنتم أحرار. يعني أنت ممكن أن تنظر إلى طبيب معين مثلا لديه ملايين المتابعين وتعتمد بصحتك. لماذا؟ لأنه هذا الشخص لديه ملايين المتابعين، وتترك يعني نفسك على شفا جرف هار. أنت حر. هذا الشخص استهتر وترك أدوية الضغط عنده، ارتفع ضغط الدم إلى درجة كبيرة جدا، يعني عندما وصل إلى الطوارئ. كان السيستوليك الضغط الانقباضي عنده كم؟ كان الضغط الانقباضي الطبيعي 120/80، ضغط الانقباضي كان عنده 230. 230 على كم؟ 230 على 125. إذا ارتفع الضغط بشكل غير طبيعي. الشخص هذا قبل يعني أن ينام خلال هذه اليوم أكل ما يسمى، يعني هنا في الأردن أكلة تسمى المنسف. هذا المنسف يعني يحتوي على نسبة عالية من الملح، تمام. بعد ذلك نام. استيقظ هذا الرجل متى استيقظ الساعة 4 صباحا، مضطرب مرتبك، ويعاني من خدران في الجهة اليمنى من الوجه، وخدران في الجهة اليسرى من الجسم. طبعا هذا الشخص خاف على نفسه كثيرا، وكان هناك شيء مهم جدا، وهذا الذي أنا يعني عملت الفيديو لأجله، لأنه ربما أنتم قد تستخفوا بشيء اسمه خدران، لكن ممكن أن يكون يعني الفيرست برزنتيشن لهذه الحالة هو الحازوقة أو الفواق. الحازوقة أو الفواق، كل واحد يذهب يعني يفتح على الجوجل ما هي الحازوقة أو ما هي الفواق. إذا لم يفهمه سيعرف ما هي الحازوقة التي نعاني منها دائما. يعني ممكن أي شخص، لا يوجد شخص لم يعاني من الفواق أو من الحازوقة، ولكن لفترة بسيطة، شيء بسيط، يكون نتيجة أنه اختنق بشيء، نتيجة مثلا توتر، نتيجة برد، نتيجة أي شيء، ولكن شيء بسيط. ليس أنه أنت تصحى من النوم بالحازوقة والفواق. هذا أمر خطير. فالحازوقة والخدران، الشخص هذا انتظر في البيت، حاولوا أن يعطوه يعني بعض الوصفات، حاولوا أنه
أخروا في الوقت، يعني هذا الشخص أتى بعد كم؟ بعد 8 ساعات من هذه الحالة وصل إلى الطوارئ. عندما وصل إلى الطوارئ كان ضغطه بهذه الدرجة، يعني على طول أعطوه الأدوية وأدخل العناية المركزة. لماذا؟ لأنه أعطيناه، يعني كان وضعه يعني بهذه اللحظة عندما وصل هذا الشخص صار عنده شلل في البلع، لا يستطيع أن يبلع، يعني يحس بشلل في حلقه لا يستطيع أن يبلع. طبعا مباشرة يعني هذه الصورة تدل على ماذا؟ هذه الصورة تدل على وجود جلطة في البرين ستيم، جلطة في جذع الدماغ، يا جلطة يا نزيف دماغي. عمل السيت سكان لهذا المريض، المحور الطبقي لم يظهر شيء، بمعنى إنه لأنه المحور الطبقي بالعادة بيظهر ماذا؟ سيظهر لك إذا كان هناك نزيف، لكن إذا كانت هناك جلطة حادة في حالات كثيرة لن تظهر تمام بالمرحلة الحادة، وإنما هذا المريض يعني أدخل كCVA اسكيميك ستروك، يعني إنه هذا الشخص هناك جلطة في جذع الدماغ وأدخل على أساسها الICU. طبعا هذا المريض ما الغرض من هذا الفيديو؟ الغرض من هذا الفيديو أولا إنه أي شخص مريض ضغط دم لا تستهتر لا تستهتر لا تستهتر. الأشياء هذه كلها، الدايت، إنزال الوزن، وقف التدخين، الرياضة، هذه نحن لا نغفل عنها، هذه رقم 1 موجودة في أي كتاب، هذه تسمى لايف ستايل، يعني تغيير نمط الحياة، هذه تسمى إنه لابد رقم 1 تغيير نمط الحياة. لكن أنت عندك قراءات عالية من ضغط الدم، ستأخذ دواك، وبعد أن تأخذ دواك وتتخلص من كل عوامل الخطر هذه، بعد ذلك أنت بإمكانك أن توقف الدواء، ولكن تحت إشراف، بوجود جهاز في بيتك تقيس ضغطك الصبح وتقيس ضغطك الظهر وتقيس ضغطك قبل أن تنام. تنتبه لهذه النقطة، وطالما أنت مريض ضغط تأكد حتى وإن تخلصت من عوامل الخطورة هذه، أنت ستكون لديك قابلية لارتفاع الضغط، بمعنى أنه تحملك للملح لن يكون مثل أي شخص طبيعي، حتى وإن عانيت في بعض الفترات من هبوط. فهذا الهدف الأول من هذا الفيديو. الهدف الثاني، أي شخص يحدث له نفس هذا الشخص الذي تحدثت عنه، مثلا يعني صحى بهذه الحازوقة، ليعلم أنه احتمال يكون لديه جلطة، يعني حازوقة مع خدر مع كذا، هذا الشخص الآن وضعه سيء للغاية، لأنه هذا الجزء من الدماغ، هذا الجزء من المخيخ يعني تموت، يعني طلع هذا المريض عنده ما يسمى lateral medullary syndrome، هناك طلع عنده احتشاء في الجهة اليمنى من المخيخ، وهذا الشخص يعني له الآن تقريبا أسبوع لا يستطيع أن يبلع، يعني شعور صعب جدا جدا جدا. الحازوقة مقاومة لجميع الأدوية، ولكن هناك دواء معين عندما تكون ما يسمى يعني هيكب بشكل يعني مستمر وبشكل لا يستجيب لأدوية، ممكن أن يمشي هذا المريض على الباكلوفين. الآن تم يعني يأخذ المريض باكلوفين وإن شاء الله بدأ يستفيد، لكن وضعه سيء للغاية. لو كان أتى هذا المريض خلال 4 ساعات، يعني الساعة الأولى أو الثانية أو الثالثة، هناك علاج تمام يعني مذيب للجلطة من عائلة TPA. هذا الدواء إذا كان هذا المريض أتى خلال 4 ساعات ولم تكن هناك موانع لاستخدام هذا الدواء، كان الجلطة ستنتهي تماما وسيعود الشخص لوضعه الطبيعي. فأي شخص يتعرض لعلامات جلطة يجب أن يسرع، يعني في حالة النزيف خلاص هذا نزيف، ما الذي ستستطيع أن تفعله، لكن في حال جلطة وجد هذه المذيبات الخثرات التي بإذن الله يعني صارت شيء يعني تطور رهيب يعني في علم يعني في النيورولوجي، في علم الأعصاب، بحيث إنه الشخص يعني يستعيد قدرته، إذا كان مثلا مشلول يستعيد قدرته على الحركة يعني بشكل دراماتيكي، فلا يعني يستهتر بمثل هذه الحالات. طبعا في فيديوهات لا أريد أن أطيل الفيديو، وإنما لأنه الحازوقة هذه لديها أسباب كثيرة، يعني أسباب عادية وأسباب خطيرة. إن شاء الله بفيديو آخر سأفرد علاقة الحازوقة بماذا؟ بالفشل الكلوي، لكن الأهم
هو الجلطة الدماغية، لأنه ممكن إنه يعني نعمل إجراءات يعني تجنب المريض العديد من ماذا؟ من المضاعفات. في الأخير أتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وكذلك الإعجاب بالفيديو حتى يصل إلى أكبر عدد من المشاهدين. وفي أمان الله.